من علم الفرنسيين الرياضيات؟ من؟ من علم؟ نحن الذين علمناهم الرياضيات. لا كانوا يعرفون يحسبون. الفرنسيين كانوا يعرفون الفيزياء او الكيمياء، حتى العطور تاعهم هذه la reine d'Hongrie كل شيء منا من معسكر، من الشيح نتاع معسكر. وكانوا من علمهم يغتسلوا؟ كانوا هما بروحهم يشهدوا على انفسهم، كانوا les plus dégueu، كانوا اوسخ الناس، ما يغتسلوا، حتى الملوك تاعهم ما كانوش يغتسلوا، الرائحة نتاعهم كانت لا تطاق. شكون علمهم القواعد تاع النظافة؟ هادو اللي راهم يقولوا متحضرين، هادو اللي راهم يقولوا احنا عندنا الحضارة. كذلك اكثر من ذلك هذا الفرنسيين من انشا لهم الاقتصاد نتاعهم؟ اقتصاد رأسمالي بدأ من القرن الرابع عشر. من كان وراءه؟ كانت وراهم شركات المساهمة اللي استنسبت نسبت. استخلصت من الفريضة الإسلامية نتاعنا، الأسهم وكذا كذا، هذيك هي شركة المساهمة.